وكان الله بكل شيء عليما لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك ما شاء الله. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد سبحان الله. جيو جيو. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له سنة الله في الذين خلوا من قبل الله ما شاء الله. وكان أمر الله قدرا مقدورا ما شاء الله. سبحان الله. الله الله. ما شاء الله. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون
ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله وكفى بالله حسيبا ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له سنة الله في الذين خلوا من قبل وكان أمر الله وكان أمر الله قدرا مقدورا الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله سبحان الله. وكفى بالله حسيبا سبحان الله. سبحان الله. وكفى بالله حسيبا ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول ولكن رسول الله وخاتم النبيين ما كان محمد أبا أحد
ولكن رسول الله وخاتم النبيين. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين. سبحان الله. ما شاء الله. سبحان الله. الله. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين. وكان الله بكل شيء عليما. وكان الله بكل شيء عليما. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين. وكان الله بكل شيء عليما. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك. لا إله إلا الله. الله. سبحان الله. سبحان الله. والله أكبر ولله الحمد. وكان الله بكل شيء عليما. لا إله إلا الله. والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك. ما شاء الله. ووضعنا عنك وزرك الذي
छागे जियो ورفعنا لك ذكرك सुभान अल्लाह जियो जियो माशाल्लाह لا إله إلا الله माशाअल्लाह जियो जियो الله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم सुभान अल्लाह माशाअल्लाह माशाअल्लाह जियो ورفعنا لك ذكرك सुभान अल्लाह ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا कारी रिजवान हसन रजा कारी था إن عبد الرشيد جامي مع العسر يسرا ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب सुभान अल्लाह وإلى ربك فارغب فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد सुभान अल्लाह जियो जियो